من داخل نادي الزمالك عن آخر مستجدات الموقف بخصوص المفاوضات مع الروماني أندريه كورديا. النادي في انتظار الرد النهائي من اللاعب ووكيله بشأن العرض المالي المقدم من الزمالك للتوقيع معه خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية. كورديا طلب في بداية المفاوضات الحصول على مبلغ 1.5 مليون دولار في الموسم، لكن إدارة النادي اعتبرته مبلغاً مبالغاً فيه ولا يتوافق مع إمكانيات النادي الزمالك. تقدم بعرض رسمي يتراوح ما بين 700 إلى 800 ألف دولار في الموسم، مع وعد بمنح اللاعب بعض الحوافز والمكافآت الإضافية في حال تحقيق أرقام محققة. المفاوضات لا تزال جارية بين الطرفين وسط رغبة الزمالك في حسم الصفقة خلال الأيام القادمة. محمود بنتايج وصلاح الدين مصدق ثنائي الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك تدريبات تأهيلية خاصة على هامش الميران الذي أقيم مساء اليوم الاثنين على الملعب الفرعي باستاد الدفاع الجوي. جاء ذلك وفقا للبرنامج الموضوع للثنائي لتجهيزهما بالشكل الأمثل بسبب الإصابة التي تعرضا لها في معسكر الفريق الأخير، وكانت عبارة عن شد عضلي خفيف. وأدي بنتايج ومصدق مجموعة من التدريبات التأهيلية تحت إشراف الجهاز الطبي للفريق بجانب الركض حول الملعب في إطار البرنامج الموضوع لهما لتجهيزهما للمشاركة في التدريبات الجماعية في أقرب وقت ممكن. أعلن نادي زد انتقال لاعبه محمد إسماعيل إلى نادي الزمالك بشكل رسمي ليدعم صفوف الأبيض بداية من الموسم المقبل. ونشر الحساب الرسمي لنادي زد عبر صفحته على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورة لمحمد إسماعيل وعلق عليها: شكراً محمد إسماعيل، كل التوفيق في رحلتك القادمة مع نادي الزمالك.